الحبيب المصطفى تيقول كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إيوا شوف حنا علاقتنا مع ذاك القرآن، واش كنحبوا ذاك القرآن، واش تنقراوه، واش كنطبقوه، واش طبقناه في المعاملات ديالنا. دابا يقدر تتعامل مع واحد غير مسلم وما يغشكش، تعامل مع واحد مسلم يدوز عليك الدكاكه، يكره لك الاسلام ويكره لك الدنيا كاملة. مشكلة. لا، المؤمن يذكر الله، عارف راسو راه في هاد الدنيا غريب، هذا راه ماشي، هادي راه ماشي بلادكم، والمغرب راه ماشي بلادكم، الكره الارضية ماشي بلادكم، البلد ديالنا هو الجنة، تما فين تخلق الاب ديالنا الاول. حنا هبطنا هنا غير لمهمه ونرجعوا للوطن الحقيقي والدار الاخرة. الحياة قنطرة فقط. سيدنا نوح 950 عام، قيل له كيف وجدت الدنيا؟ قال دخلت من هذا الباب وخرجت من هذا الباب.